عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معكم نيغريتا، محبوبه الجماهير اللي عزيزه على الكل. هنا انا عندي كمية كثيرة، انا غنقول لكم مقادير ديال عجنه وحده. عجنه وحده كنحتاجو ربعه ديال الكاوكاو، البلدي اولا الكاوكاو المهم الاحمر اللي كنطحنوه على هكذا في ال hachoir، ما كنيلوش تيولي معجن، كنخليوه شوية مسمد يعني مرمل. عندنا ربعه ديال الكاوكاو وربعه ديال الزبدة، كاس لاروب ديال السنيده وكاس ديال الزيت، قريصه ديال الملحة، وكنوضع فيها انا النكهة ديال القهوة. عندي هنا معلقه كبيرة ديال نكهة القهوة. بالنسبة لنصف ديال المقادير كنديروا معلقه صغيرة ديال القهوة، قريصه ديال الملحة، وغادي نعجن كلشي ونجمع بالدقيق حسب الخليط. غادي نوريكم القوام ديالها، يعني ما ديروهاش رطبه، خاص ضروري تكون العجينة قاصحة شي شوية باش كتجيكم نيغريتا كتبقى في الحجم ديالها. الا درتو العجينة درتوها جارية، ملي كتحط في اللاطه راه كتسيح وكتجيكم مخبزه. ضروري تكون العجين يكون الدقيق، يعني تكون مجموعة بزاف بالدقيق حتى كتجينا بحال كتفرتت، وما تخافوش منها راه ما كيوقع ليها والو. المهم بقاو معايا حتى نجمع كلشي. كيف ما قلت لكم مقادير راه قلتهم لكم، نعاودهم معكم. ربعه ديال الكاوكاو وربعه ديال الزبدة pâtissière، قريصه ديال الملحة، كاس لاروب ديال السنيده، كاس ديال الزيت. هذا اللي بغى يدير القرفه يديرها، اللي بغى يدير نكهة القهوة يدير معلقه ديال نكهة القهوة، اللي بغى يدير القرفه يدير القرفه. شوفوا نتوما اللي عجبكم. شاخور صافي، الملحة قلتها، الدقيق حسب الخليط. كنخدموا الزبدة مع الكاوكاو مع السنيده مع الزيت حتى كينسجموا مع بعضياتهم، وكنديروا الدقيق بشوية بشوية. كما كتشوفوا انا كندير الدقيق بشوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة ديالي. راه ما فيهاش الخميره البنات، ما كنديروش الخميره. المهم كنخدموا الدقيق حسب الخليط، حيت كل واحد الدقيق عنده كيدير، كاين اللي كيشرب بزاف كاين اللي ما كيشربش. انا فاش نجمعها غادي نوريكم القوام ديالها كيفاش كتجي. وهنا البنات هذا هو القوام ديال نيغريتا. شفتوا الا كتبان لكم راه غتبان لكم ما مجموعاش، غتبان لكم بانها كتفرتت، ولكن هي ها انتم شفتوا القوام ديالها كيدير. يعني غنجمعها بين جوج بلاستيكات وغادي نورقها قدامكم ونطبعها وتشوفوها كيفاش كتجي. كيف ما كتشوفوا البنات ضروري كنديروا جوج بلاستيكات. ها نتوما شفتوا العجينة كي دايرة، كتكون ناشفة تماما، يعني ما تخافوش منها البنات. ضروري كنديروا جوج بلاستيكات. كنحاول نجمع هكا، كنجمع عليها دوك الجوانب ديالها وانا كنضغط عليها، نجمع الجوانب وانا كنضغط. شفتوا كنجيب بلاستيكه واحدة اخرى كنحطها وكنورق غير بشوية، كنمشي قد هنا قد لهيه هكذا غير بشوية. بانت لي الطرطقات من الجنب كنحاول نجمعها هكا وانا كنورق، ما كنضغطش بزاف باش ما كتشتتش، باش ما تشتتش ليا العجينة ديالي. هانتوما شفتوا كنحاول نرققها شوية، حيت راه غادي نديرو وحده لاصقه مع وحده بالتعليقه. المهم الا شجعتوني البنات راني نبقى نحط لكم فيديوهات بحال اليوم، راني درت لكم يعني جوج فيديوهات غادي تحطوا ان شاء الله متابعين باش تخدموا ان شاء الله بهم في عيد الاضحى. وانتوما كنحاول ندير ليها هكا باش كتجي من هذاك الفوق ديالها كتجي lisse، ما كيبقاوش لينا فيها الطلعات والهبطات. ملي كطيب لينا متساوية في اللون ديالها. هانتوما شفتوا بسهولة المرشم اللي عجبكم، بغيتو دائري بغيتو هذا اللي عجبكم ديروه، ماشي مشكل المرشم. هانتوما، نعم هاني جاية. نتوما صافي كنبقى هكا. وكنبقى حتى نكمل، كندير لها بحال هكا وكنهز. نتوما شفتوا راه كتهز بسهولة، هانتوما ها بسهولة شفتوها. السمك ديالها راها رقيقه باش كنلصقوا وحده مع وحده. شفتوا كيفاش كنتحكموا فيها البنات؟ هانتوما صافي. ونصطف اللاطه ديالي حتى طيب ونرجع معكم ان شاء الله باش نشارك معكم الطريقة ديال التزيين ديالها. كل واحد باش كيزينها، كاين اللي كيزينها كيديرها في الشوكولات وكيدير عليها قرقاعه، ربع قرقاعه. انا كنزينها بالعقيق، كل باش ما بغيتو تزينوها تزينوها، هي كتجي غزاله ما شاء الله. يلا نخليكم في امان الله حتى طيب ونرجع معكم. بالنسبة للطياب، العافية تكون مهيله بزاف، العافية تحت منها حتى كتبان لكم بدات كتذهب، كتهبطوها لتحت شوية، العافية فوق منها حتى كتاخذ اللوين ديالها صافي، وتخرجوها وما تقيسوهاش، حيت غير تقيسوها غتفرتت لكم في يديكم. حتى كتبرد عاد باش كنقيسوها وكنلصقوها بالتعليكه. انا غنشارك معكم التعليكه ديال القهوة وغادي نشارك معكم ان شاء الله التزيين ديالها. وهنا هي النيغريتا ديالي كيف ما كتشوفوا، ها هي طابت تبارك الله ما شاء الله. انا نشاركها معكم دابا، نشارك معكم التعليكه، نعطيكم مقادير ديال التعليكه واخا راني صايبتها، ولكن انا غنشاركها معكم ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا البنات هذه هي التعليكه، انا يلاه حيدتها من فوق البوطه، ها هو الشوكولاط الابيض باقي كيذوب، شفتوه باقي كندوب فيه. هنا عندي انا نعطيكم مقادير صغار وانتم ديروا داك الساعات عينكم ميزانكم. عندي كاس ديال العسل كنديروا فوق من النار مهيله حتى كطلعوا الكشكوشه مزيان. من بعد كنزيد عليه 12 شوكولاتة بيضاء، كنزيد عليه معلقه قد هكا بحال هادي ديال النكهة ديال القهوة، نفس النكهة اللي درت في النيغريتا. صافي البنات كنبقى نطرب هكا حتى كيذوب ليا داك الشكلاط، كيتخلط وكيولي تعليكه، ما غيبقاش جاري هكا، غيولي معلك ملي كيبرد واحد شوية، وكنلصق به النيغريتا ديالي. هانتوما بعد ما درت التعليكه ديالي فوق من النيغريتا، كناخذ نيغريتا واحدة اخرى وغادي نلصق بحال هكا. درت واحد الكمية ديال التعليكه وكنهز وكنلصق وشوية عليها البنات، حيت راه دغيا كتفرتت ودغيا كتهرس. سمحوا لي راني شاده التليفون بيد، بصراحة جاني العكز ما فيا ما يهز سيبورا ويوقفها ونبقى، حيت بغيت ندير لكم غير هاد اللقطة باش نلوح لكم الفيديو دغيا، ما غنتسناش حتى نفيني كلشي، غير باش نوريكم الطريقة باش نلوح لكم الفيديو اليوم، وصباح عندكم غدا ان شاء الله الخميس باذن الله. صافي كنبقى هكا حتى كنكمل، وها انا غنوري لكم التزيين النهائي ديالها. شفتوا كي تجي؟ هانتوما كنقادها دابا حيت كندير بيد وحده كتجيني معوجة. هنا كما كتشوفوا البنات انا كملت كلشي نيغريتا ديالي كلها درتها جوج جوج، هانتوما كما كتشوفوا جوجتها كاملة كلها. صافي هنا غادي نبدا ندير في الشكلاط ونزين بالعقيق. هانتوما البنات التعليكه بعد ما كتبرد شفتوا كي تتجي ما شاء الله، كتجي غزاله الصلاة على النبي. انا البنات انا غنشارك معكم غير شي 4 الحبات لانه ما نفينيهاش دابا حتى الصباح ان شاء الله. الليل هذا كنزينوها بربع قرقاعه اولا بهاد العقيق، كاين فيه الغليظ وكاين فيه الرقيق ديالو. هنا كناخذوا نيغريتا ديالنا كنرميوها في الشكلاط كما كتشوفوا، كنحاولوا نسقطروها مزيان، كنحطوها على papier cuisson اولا على سيلوفان ميكا. ملي كنحطوها كنحاولوا نكحزوها شوية باش كتجينا مفينيه كما كتشوفوا. قبل ما كيجمد الشكلاط ديالنا كنحطوا عليها ربع قرقاعه على هذا الشكل. وقول لي في الكومونتيرات اما حسن، واش 4 قرقاعه او لا العقيق. انا غندير لكم 3 بالعقيق حتى هما. كناخذ شوية د العقيق ونمشيه هكا في الوسط على هذا الشكل. هذا العقيق الرقيق. اللي بغى يدير عليها خطوط يدير عليها خطوط، ويدير عادي يدير عليهم العقيق كما درت في واحد الفيديو، في واحد النيكريتا خدمتها. واللي بغى يدير هكا كديروا وحيده هنا وحيده هنا، هنا طرماو ليا جوج. هانتوما ها اللي بالقرقاعه وها اللي بالعقيق. قولوا لي اين هي الافضل. يلا هما يجمدوا ونقسم معكم وحيده وتشوفوها كيفاش كتجي. وهنا كما كتشوفوا ها هي النكريتا ديالي. هانتوما اللي مزينة بالقرقاع، وها القرقاع نعمس القرقاع باقي ما مهرش. شوفوا اين هي اللي حسن، واش اللي مزينة بالقرقاع او لا اللي مزينة بالعقيق. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. انتم كما كتشوفوا ما شاء الله، شوفوا كيفاش كتجي من الداخل، شفتوها مقسومة كتجي غزاله ما شاء الله ومعلكه. كيقول لك سير بنيتك وما تخافش، وهادشي بصح وعن تجربه. الناس في الارض كتحفر لك وربي من فوق السما كينجيك. كل ما كان داك القليب نقي وبيض، ما كاره حد، ما حاسد حد على نعمه، ما حاقد على حد، وكل ما كانت نيتك سليمة. واخا شفتي من الدنيا بزاف ديال الشر، بقيتي محافظ على الخير اللي فيك، بقيتي كيف ما خلقك الله زوين وعلى الفطرة. غتلقى الله ديما معاك، موقف لك ولاد الحلال وكيعتقك في الوقت المناسب.